هاي الحق الحق الحق. هاي امشي. حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله ونعم الوكيل. الحق الحق يا ربي يا ودي بس علي. ايه على بالي. التحق التحق. لازم تقسم في كيف اللي فوق واللي تحت. ما تقسم شا غادي نقابلهم هنايا يلحقوني دروكا. ايه غادي نقابلهم في الحيط دوك نديروا بلاصة هنا ونريحوا. ايه دوك يلحقوا. اسمع انا نروح داركم خويا. رانيش رايح. ما نروحش. اصحابكم قولوا اللي راهم راقدين في ديارهم. لا راهم جايين كار. ها جاي كار. احتراماتي صحابي هاو حقكم يعطيكم الصحة. النضال متواصل. النضال متواصل. الحق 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 الحق. كب هنيا. وين راه سراج؟ سراج بيطلع مسكين. هي بس انا ما سمحتوش فيه. ها جاي الروله. المجاهدين ها هما. ها هما جاو قول لك. سياسة. ها شلومبو. استناو قدامه. ارواح ارواح ارواح. طلعت. تحياتنا اخويا صواب. ربي يبارك فيك. message لصحابكم. Oui oui. Message لصحابنا الحقوا خاوتكم. راهم في الجبل، راهم يحاوزوا فيهم جدارميه. راك عسكري يلحق، ما تقول لي لا الطريق مبلع على والو. هذه الكرامة نتاعنا قبل كل شيء. سراج بالسياسة. او واحد يسميها. ايه نقط من هي ديال. اما كبر وحده. ايه واحد يسعفوه. اي وحده وحده ايوا. الحق الحق يا جمال، الحق يا جمال. اسمع قول له ما تكثروش الهضرة بزاف. قول له قابل صحابك الفوق وريح. راني هاد الساشيه نتاع واحد مسكين ما عنده لا رجل وما عنده والو. انا نشوف فيه ذوك يلحق بعد يشوفوه الناس. انا بغيت نهزه حتى هو ما بغاش. ها هو سمين واش تهز فيه انت؟ والله زوج. ها زوج déjà ها. زوج. كاين هذاك handicapé مسكين وكاين الاخر l'hernie. Handicapé ال sachet نتاعو راهي عندي. قلت له نهز قال لي حسبنا الله ونعم الوكيل. او الناس اللي كانت تحوس على الميدان وتقول لك النقطة والنقطة والنقطة وحقي وحقي ودافع dossier وقاعد يخون في الناس. ها وراكم هاو تشوفوا دوك بعد دوك تشوفوا بنص كراع بنص كراع بنص كراع متبسات جاي واقف على حقه، وانت هنا زوج خطاوي 2 كيلومتر 3 كيلومتر 20 كيلومتر ما باش تهضر مع خوتك وتقول اعطيني حقي. الله ما تحشموا، الله ما تحشموا. واش من حق اللي عندك انت؟ وين حاربت انت اصلا؟ محارب. ها يمشي على كرة، ها يمشي على كرة، ها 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 وين ها ها ها. مادامني مع الرجال راني خير منكم. بارك الله فيك، الله يحفظك. واخويا ها هما اخونا معطوفاني. ها عمرنا ما سمحنا في خواتنا، عمرنا ما سمحنا في حقنا نحن برك. علاش ما جوج تجروا على حقكم برك؟ الله يهديك. ربي يبارك فيكم ان شاء الله. هيا بسم الله. سي راجل راك لاباس؟ شوف بالعقل. ها يمشي على نص كراع وانت مريح في دارك تهز جبل على ظهرك ما بامك باغي توقف مع خوتك. لا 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 ما تقولوا لا ما رخص لا ربي يسهل عليه. سمعت؟ سمعتوا ولا ما سمعتوش؟ ها هذا اللي ما ياكلوش قلبو في وضع كيما هذا ماهوش عبد. تحسب حنايا ولينا ارهاب درك. ها هو المشكل، حنا ولينا ارهاب. ها هم الجماعة. أو كاين عين هنا. اللي بيشرب يشرب واللي بيغسل يغسل. مليحة العين هذه. هيا بيي. المهم تفكروا وين راهم جماعة؟ تفكروا سنوات التسعينات. تفكروا التسعينات مليح. والله والله راني بهم غرمه عليك انت. شلومبو الناس اللي كدير في les lives الخارجة وباعوها. شوف ما راش فيديو. شوف نتوما اللي كنتوا ديروا live ونهار كامل نتوما طرطقوا كي المايز، ماشي مشكل. ها واحد كي المايز عندي هنا، لا كامل تتعرض لي في صدرك في الكاميرا وتهدر. هاو حيدر، هاو حيدر، هاو حيدر طاح من جبل فيه 7 مترات، ها 7 مترات مسكين. ها الفؤاد تاع مستغانم، الفؤاد الملصق. هذا نوري لك هنايا، اروح. هاك شوف، خلينا نغسل هكذا. شوف خليهم يلحقوا، خليهم يجوا. ها يغسل اخويا برده. يا ودي خليها ربي برك من الشريعة من la glacière. جمال ها يا كلش في ال risque. يا اخي نفس النظام اللي كان في التسعين وضرب، علاش تعرف روحك انا تعرف؟ شكون يصمم؟ المهم اللي بيلتحق بخوته يلتحق، اللي تحوس على حقك سمعت. هذه هي. السلام عليكم.